كان يدعي سيدنا عبد الله بن عمر إذا أصبح فيقول: اللهم اجعلني من أعظم عبادك نصيبا في كل خير تقسمه في الغداة، يعني الصبح بدري، ونورا يهدي ورحمة تنشرها، ورزقا تبسطه، وضرا تكشفه، وبلاء ترفعه، وفتنة تصرفها. اللهم اجعلني من أعظم عبادك نصيبا في كل خير تقسمه في الغداة. فبيقول له: يا رب، أي خير هتقسمه للناس من الأرزاق المادية والأرزاق المعنوية والأفكار وحلول المشاكل والخطط المستقبلية والشفاء، الأفكار حتى اللي فيها شفاء لما في الجسد من آلام، كل حاجة هتديها لحد هتقسمها، أنا عايز منها. وفي الإشعار بالافتقار الحقيقي لكل عطايا ربنا النافعة ورحمة تنشرها، يعني اقسم لي نور يهديني. لما تكون في حتة مظلمة وتسلط عليها النور بتشوفها على حقيقتها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير جميعا وفي أتم صحة وأحسن حال. أنا رحاب يحيى ودي قناتي. لو أول مرة تشوفوا القناة ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان بإذن الله قناتنا تكبر بيكم. فيديو النهاردة هيكون بإذن الله روتين على السطح. زي ما انتوا شايفين بقى السطح، بصوا مقلوب جلبة رهيبة. التراب اللي هناك ده كنت حاطة قفص يعني وحاطة فيه طيور، فما نضفتش يعني، شلته ولسه ما نضفتش مكانه، والدنيا زي ما انتوا شايفين مقلوبة خالص، حتى المطبخ جوه مقلوب. بس انا هوريكم بسرعة ايه اللي عملته. طبعا هنا كنت حاطه شويه زرع كده قدام المطبخ حلوين. الزرع ده على فكره عندي من السنه اللي فاتت. ورتبت المكان كده، خليته ما شاء الله لا قوه الا بالله، خليته كده حلو ورايق زي ما انتوا شايفين. كان ليا كام يوم كده ما بطلعش فوق السطوح، لو طلعت عملت اكله ونزلت، اوجات احشي سندوتشات وننزل يعني ناكلها بره، فكان المكان كده مهمل يعني. فقلت اظبطه كده وارتبه عشان يبقى يفتح نفسي ان شاء الله. وطبعا عندي مقاطع كتير فيديو، فعايزه انزل الفيديو ده ان شاء الله عشان افضي مساحه واصور فيديوهات جديده. المهم قلت اطلع ارتبه كده وانظم عشان تبقى القعده فيه حلوه وتفتح النفس. زي ما انتم شايفين بقى الزرعه بتاعت تين شوكي ما شاء الله اتفاجأت بيها وانا بصور. بطلع خلفه جديده، والوينكه بتاعتي جميله. المهم بقى بصوا الزرع ده طبعا كله من السنه اللي فاتت، فان شاء الله باذن الله الايام اللي جايه هجيب زرع جديد. بس منتظره كده اركب باب عشه لعشه الفراخ، علشان محطوط له باب كروكي واوجات بيطلعوا، فبتأذى من حوار ان هم ايه ياكلوا الزرع وكده. فانا خايفه ان انا اجيب زرع جديد فيطلعوا ياكلوه. فمنتظرين بقى ابو جودي ربنا يهديه علينا ان شاء الله ويجيب لنا نجار يعمل لنا باب. المهم هنا حطيت بقى شويه زرع قدام باب المطبخ. زي ما انتم شايفين بقى المطبخ مقلوب، وفي مواعين عايزه تتغسل وحاجات من دي فالمهم انا خلصت بقى ده كله، وبعد كده هوريكم المكان بقى عامل ازاي. في حاجه انا مخلياني مش عارفه، حاسه نفس الروتين ان انا اصور روتين وكده يعني، وانضف المطبخ وانضف اي حاجه او اعمل اي حاجه زي كده من امور البيت. مش عارفه ليه بعملها ومش بحب ان انا اصور يعني. تمام، مع ان في ناس كتير قالت لي انها بتحب الروتين وبيشجع وكده، فاعمل روتين. وفعلا انا بلاقي في ناس بتحب فعلا الروتين وبتحب تتفرج. انا عن نفسي بحب اتفرج على فيديوهات الروتين اللي بتبقى على اليوتيوب. تمام، فانتوا قولوا لي حابين الروتين يبقى كامل ولا حابين تبقى المنظر قبل وبعد وندردش مع بعض شويه، واذا كان نعمل اي ابتكار في الفيديو او اي حاجه جديده، وصفه او كده يعني. فقولوا لي. بصوا بقى المطبخ ما شاء الله لا قوه الا بالله. نضفته بقى وشوفوا بقى الروجان، شويه هوا كانوا حلوين ما شاء الله لا قوه الا بالله. فكان الجو كده حلو والوقفه كده تشجع ان الواحد يقف ويعمل اكل وكده. المهم بقى كان عندي برطمان ملوحه مخليه. بصوا بقى قمه في الجمال والطعام، ملوحه كده من الاخر. تمام، فالمهم هنعمل بقى اكله ملوحه مخليه زي ما قال الكتاب. هقول لكم بقى دلوقتي ازاي بعمل ميه الملوحه. طبعا ميه الملوحه دي في ناس بتجيب ميه الملوحه نفسها، واللهم صل على سيدنا محمد، وبتعملها ايه، وبتعملها بقى بالطحينه وكده. لا انا بعمل ميه الملوحه من السمكه نفسها. هوريكم ازاي هعملها. طبعا ناس كتير عارفاها بس في ناس ما تعرفهاش. انا عن نفسي كنت من فتره قريبه ما كنتش اعرفها، فبقيت اعملها بعد كده. انا عملتها معاكم على فكره قبل كده في فيديو. فالمهم بصوا بقى ميه الملوحه هنعملها ازاي. طماطميتين كده حلوين. تمام، هناخد حتتين ملوحه حلوين كده من العلبه نحطهم في الخلاط، وهنحط الطماطم تمام مع حبه ميه ونضربهم كويس ايه في الخلاط.
المهم بعد ما ضربت بقى الطماطميتين مع قطعتين الملوحه اللي حطيتهم في خلاط، فحطيت بقى الطحينه والليمون والشطه زي ما انتم شايفين في الطبق، تفتح النفس ما شاء الله. وده بقى طبق الملوحه بتاعي اللي انا عماله اروح واجي كده واصور فيه. ما شاء الله اكتر اكله والله الواحد بيحب يعني يعملها وبيبقى فرحان ومبسوط وهو هياكلها يعني. بصوا بقى الملوحه ما شاء الله جميله جدا، ما تقولوش عليها ملوحه فسيخ كده في يعني في نفسيها. الملوحه حلوه مظبوطه، ملحها مظبوط، لا هي طريه قوي ولا هي ناشفه قوي، تمام مظبوطه كده ما شاء الله. بحب طبعا اعمل طبقين بطاطس محمره، ما عملتش تمام عشان كنت اتاخرت عليهم في الغدا وكده، فالبنات كانوا جايبين كيس شيبسي قالوا ماما نحطه مع مع الملوحه، قلت يلا عادي مش مشكله. بصوا بقى البنات اللي بيتابعوني من نجا حمادي، الملوحه دي متوفره عندي، ببيعها في الجروب بتاعي، تمام. الجروب بتاعي اسمه حلو حادق رحاب يحيى. فعندي طبعا ملوحه وعندي الرنجه وحاجات ان شاء الله كتير هتكون معلبه باذن الله، لان انا طبعا عامله المشروع بتاع اكل البيتي، بس الاكل البيتي واخداه برضه هوايه بعمله بمزاجي. اوقات بعمله زي كده واقول مثلا ده فوري، لكن مش ببقى يعني دايما، يعني مش ببقى دايما مقيده ان انا ابقى اوردرات مطلوبه مني وبعملها، بس طبعا لو في اوردرات مطلوبه اوقات ممكن اعملها وكده، يعني مش كل الاوقات ما بقدرش. فجايبه الحاجات المعلبه دي عشان خاطر ايه؟ ابيعها كده فوري ان شاء الله. فالحاجات دي نظيفه على ضمانتي، وطبعا الحاجات دي يعني الملوحه دي لو خدتيها وجربتيها كده اهو قبل ما تعمليها، لو ما عجبتكيش ترجعها لي، لان انا واثقه طبعا في شغلي. قولوا لي بقى رايكم في المنظر اللي يفتح النفس ده، ما شاء الله لا قوه الا بالله. بصوا منظر مفرح. طبعا العيش الشمس الصعيدي بتاعنا ده اساسي في اكله الملوحه، تمام. مش بناكل العيش اللي هو بيقول عليه البلدي او المصري بتاع المخابز، لا، العيش الشمسي ده اساسي. بصوا بقى عايزه اقول لكم ان برطمان الملوحه ده نص كيلو، تمام، بس نص كيلو ما شاء الله كله بركه. بصوا فضل منه قد ايه، ده غير بقى ان انا كنت باكل ليا كام يوم باكل منه كده هو على كده، كل شويه ادوق منه قبل ما اعمل الاكل اصلا. فما شاء الله نص كيلو حلو جدا، ويعمل لكم اكله محترمه كمان، ويتبقى منيها الاكله تاني. طبعا ملاحظين يا بنات ايدي محروقه، كان بسبب ان انا كنت بعمل اكل واتكب عليا زيت وكده وانا شغاله، فقعدت كم يوم والله ما قدرش اعمل شغل ولا اكل. حتى بسبب كده برضو السطوح يعني كان يضرب يقلب، وكنا يعني اغلب الاوقات كنا يعني نحشي سندوتشات ونطلع ناكلها بره. فحاجات سهله، حتى ايدي التانية برضو كانت متعوره من السكينه ومتعوره من جديسه الكاكولا، كنت بصوا كنت متبهدله خالص. الحمد لله. فما كنتش بقى قادره ان انا استخدم بايدي الميه والحاجات دي وغسيل المواعين. رصينا بقى الاكله بتاعتنا على الطبليه، ما شاء الله لا قوه الا بالله، القعده كده حلوه والهوا بقى طلق. اي حد عنده سطوح بلكونه اي مكان، واحده واحده كده يجيب ادوات من ابسط الاشياء ويعمل اجواء حلوه، هتبصوا تلاقوا ان شاء الله ايه، هتلاقوا نفسكم يعني عملتوا مكان كده في بيتكم يروق كده بالكم وكده. هنا بقى كوبايتين الشاي اللي كنت منتظر ان انا اصورهم وانا بحط النعناع، لقيت محمود عملهم وحطت النعناع، قلت والله طب لا اجيب نعناع واحطه برضه انا كمان. مش هحرم نفسي من حاجه. فما شاء الله انا على فكره مش بشرب شاي، بس اوقات كده ببقى يعني اهو نشرب يلا وخلاص. فبرضه من ضمن الاجواء اللي الواحد عايز يحسها حلوه كوبايه الشاي دي اللي بعد اكله الملوحه. بصوا بقى ده كان روتين في يوم تاني، الباب اللي شفتوني بشيله ده كان محمود بيحاول بقى، كان في محاوله ان هو يعمل باب عشه الحمام، عشه قصد الفراخ، تمام. والمحاوله فشلت، مع ان على فكره هو لما بيحط في دماغه حاجه بيعملها بس بمزاجات يعني. فان شاء الله جبنا نجار ونعمل باب العشه ده. المهم طلعت بقى انضف المكان، وكنت مصابه بالاحباط ومتضايقه جدا لان في حاله تاني ظهرت عند الحمام. فكنت طبعا محمود جاب لي علاج ليها، حد يعني قال لي على العلاج ده، فانا هقول لكم برضو على اسم العلاج وكده. المهم الحاله بقى التانية اللي ظهرت، فانا قلت اعزلها واديها من العلاج ده واشوف برضو الدنيا ايه كتجربه، يعني هيخف يعني الحاله دي هتخف من العلاج ولا لا. بصوا السطوح دايما يعني البنات بيطلعوا زي كده، وانا اغلب الاوقات يعني محمود مش دايما بيطلع على فكرة السطوح. فعايزه اعمل اي حاجه في السطح تخليه يطلع ويحب السطوح يعني، او هو حابه وكل حاجه، بس المشكله ان هو شغل اليوم كله بيبقى بره ويجي تعبان، فما بيقدرش بقى ان هو يقعد وكده يعني. فالمهم دي الحاله بقى اللي ظهرت عندي، فمش عارفه يعني اذا كانت ظاهره قدامكم ولا لا، بس حتى هو باين من المشيه بتاعتها انها بتلف حوالين نفسها، بس رقبتها برضو بتتلوي. فعندي باترينا بتاعت الحمام دي لي فتره كبيره ما استخدمتهاش، فكنت ناويه اعمل تزوج للحمام فيها وحوارات زي كده، فحطيت بقى فيها مؤقتا الحمام اللي هي عيانه دي، وان شاء الله باذن الله خير ويخفوا باذن الله. اللي وصاني بقى بالعلاج بتاع الحمام قال لي تجيبي دواء فلاجيل للاطفال، والبرشام ده اسمه فلوموكس،
تمام 500. بتحطي برشامه واحده على لتر ميه، يعني 2 لتر تحطي لهم برشامتين. تمام. عندي السرنجه دي قلت اسحب بيها، اللي هي باكل بيها الحمام، بس انصحكم ان انتوا تستخدموا السرنجه الصغيره، لان طبعا صعبه في الجزازه ولازم تفضيها في كوبايه عشان تعرفي تسحبيها وكده. المهم الجرعه دي هتكون ايه، اي نوع منهم، يعني مثلا لو استخدمت الدواء ده صباحا جماعي تحطيه على الميه، فتستخدم البرشام ده مسائي، او العكس. فاهميني؟ انتوا بقى رتبوا الجرعات بتاعتكم. انا ليا 3 ايام تقريبا بستخدم الجرعات دي، فما شاء الله لحد الان يعني ما ظهرتش تاني حالات، فيا رب يعني ما يظهرش. بس عامه الحاله اللي ظهرت دي ظهرت، وبعديها بكام يوم ظهرت الحاله اللي هي موجوده التانية، فان شاء الله ربنا يسترها باذن الله وما تظهرش حالات تاني. بصوا بقى النصيحه، بلاش تحطوا الميه بتاعه الحمام في علب زي كده زي ما انا بحط، لان الحمام طبعا بعد ما بيشرب بيستغل شويه الميه اللي باقيين، وكله بقى ينزل يستحمى فيها. فطبعا عادي، هو انتوا ممكن تعملوا ميه يعني خاصه لاستحمام الحمام في الصيف وكده، لان بيدوله طراوه، بس لما تكوني حاطه علاج فحطوا الميه في زجايه هيكون افضل. واغلب الاوقات برضو في زجايه، علشان الحمام بيستحمى بعد كده يرجع يشرب من الميه، فده غلط ليهم، ما يجيبلهمش امراض وكده. بصوا بقى، هو ده البرشام الاساسي اللي كان متقلي عليه، وجبنا النوع التاني، بس قالوا لي يعني ان مفيش مشكله عادي من النوع التاني. فالمهم البرشام ده ارخص من اللي هو النوع اللي وريته لكم دلوقتي في الاول، اسمه اوماكس ده. تمام. العلبه بتاعته ب20 جنيه، فيها شريطين. فالمهم هستخدم بقى دلوقتي البرشامه زي ما قلت لكم على لتر ميه، فالشفشف ده 2 لتر، فهحط له برشامتين. ودلوقتي بقى جبت الزجايه اللي هحط لهم فيها الميه. اهم حاجه تغسلي الزجايه كويس وتعقميها، بالذات دلوقتي ان في امراض، فانت تتفادي ده بغسيل انا على فكره كنت بغسلها كويس وكده، بس ما تعرفوش المرض ده يعني مرض بكتيري ولا مرض ايه، اللي هو السلمونيا ده او السلمونيلا. مرض بكتيري، فمحتاج النظافه، والحمام عامه بيحب النظافه. بصوا بقى، من ضمن الحاجات اللي برضو عند الحمام من المرض اللي عندهم، الزغاليل الصغيره ما يعني بصوا مرضاش تكبر بسهوله وصغيره خالص، واغلب يعني اغلب الزغاليل ما فيهاش شعر. ففي حد برضو قال لي تستخدمي لها اللي هي الاقراص الخميره، بتجمع من صيدليه بشري، فان شاء الله هجيبها برضو واستخدمها لها. يعني يقول لك الزغلول الصغير حط له ربع قرص، الاكبر شويه نص قرص كده يعني. فانا لما اجيبها ان شاء الله هقول لكم الجرعات بتاعتها قد ايه في عمر الزغلول، وهفهمكم بالظبط ان شاء الله للناس اللي مربيه الحمام. ونشوف بقى الاقراص الخميره دي هتبقى حلوه في الحمام بتاعي، يعني هيكبر ولا لا. زي ما انتم شايفين الحمام اللي في ايدي دي، بصوا جرعه ازاي وراسها ما فيهاش شعرايه. فالحمام محتاج ان هو يعني ايه، محتاج برضو شويه علاج عشان خاطر الزغاليل تكبر وتبقى حلوه. عايزاكم بقى ما تبخلوش عليه في التعليقات، تقولوا لي المحتوى اللي حابين ان انا اقدمه. تمام. انا مش دايما هصور على فكره، يعني محتوى يعني عند الطيور وكده، مش هصور عامه عند الطيور، بس لما يكون في مرض عنديهم وعلاج لازم افيدكم، لان في ناس بتتابعني وعنديها طيور وكده، فالحاجه اللي انا هتعلمها ان شاء الله هقول لكم عليها. بصوا بقى الايام دي انا في محاوله شديده تمام ومتعبه في ان انا انظم نومي. طبعا كلنا او اغلبنا بيعاني من حكايه تنظيم النوم دي. الواحد ان هو ينام بدري ويصحى بدري، دي في حد ذاتها صحة كده للجسم ونشاط، وبصوا وراحة نفسية والله بجد. فترة الصبحية دي بتاعت الشمس دي حاجة حلوة خالص، بتقومي كده تستمد طاقة، وبتقومي جسمك نشيط وعايزة تعملي اكلك وتنظيفات بيتك وامور بيتك كلها تمام، وانتي كده ايه ما عندكيش خمول في جسمك. لكن عدم تنظيم النوم ده، حتى لو نمت النهار كله بتقومي برضو تعبانه وعندك خمول. فانا انصح الكل يعني ان هو يظبط نومه، وربنا ان شاء الله يكرمنا يا رب كلنا ونظبط نومنا كده ونبقى نشطاء وشايفين امور بيتنا كويس. الايام اللي جايه باذن الله عايزه اعمل معاكم فيديوهات نشيل بقى زينه رمضان، او مش الزينه انزلها اخليها، لان بحب صوتها وبحب منظرها في السطوح، بس هشيل ان شاء الله القماش ده، وهوريكم بقى هنحط بقى ايه وهنعمل شويه ديكورات برضو بسيطه تاني للسطح باذن الله. فتابعوا معانا كده وشجعونا ان شاء الله عشان نقدم باذن الله محتوى افضل.
وفي برضو حاجه، لو في اي حاجه كده بتقترحوها عليا ان انا اعملها اجواء في السطوح، اي ديكور حابين اعمله قولوا لي عليه وان شاء الله هعمله. انا بحب دايما كده التجديد في المكان والحاجات المبهجه، فان شاء الله كده هيبقى في بهجه جديده الايام اللي جايه. تابعونا وما تبخلوش علينا بلايك وتعليق حلو يشجعنا ان شاء الله ان احنا نقدم محتوى افضل. بصوا بقى عندي الترابيزه دي اللي هنا بحطها في الانتريه، حاطينها فوق السطح، كنت عامله عزومه يعني فوق السطح وكده، فكنت حاطه الاكل عليها وكده فما نزلناهاش، فحطيتها على جنب عشان ما تبوظش لحد ما محمود ينزلها لي تحت. بصوا بقى ما شاء الله لا قوه الا بالله، بعد ما نضفت كده وخليت المكان رايق ما شاء الله لا قوه الا بالله، شويه هوا كده حلوين هتشوفوهم معايا، يدوا كده بهجه وطاقه ايجابيه رهيبه. ودلوقتي تعالوا بينا على المطبخ هنعمل شويه بيتي فور. بصوا هو بيتي فور على صابليه، تمام. هنعملهم كده يعني، هعملهم بالشوكولاته معاكم وهقول لكم ان انا يعني بعمل ازاي الشوكولاته على البخار، بسيحها ازاي على البخار وكده. بصوا بقى كنت عامله بيتي فور، تمام. والبيتي فور تيجي معايا في الكيس، فرحت مزوده له، رحت مزوده اللهم صل على سيدنا محمد كاكاو خام ودقيق، وما حطيتش سكر بودر، تمام. فالبيتي فور ده اعتبروني كده جلبته على صابليه، بس ماسخ شويه ما فيهوش مش مسكر يعني، بس هو برضو طعمه حلو. فبعد ما عملت له طبعا الدقيق والكاكاو الخام، فطبعا العجينه تجلت معايا، فبقيت اعملها وافردها زي عجينه الصابليه وطيبتها. كان لونها بني، فلما عملت بعد كده صابليه، رحت طبعا الصابليه كان مظبوط وسكره تمام وكل حاجه، فقلت اعمله فاتح بحيث ان تبقى يعني واحده غامقه وواحده فاتحه، والفاتحه طبعا سكرها هيبقى مظبوط فايه تظبط الدنيا، ولما احط بقى المربى وكده فالسكر بتاعهم هيتظبط. فبعد ما انا عملت كده فحسيت نفسي ان ممكن اكون عكيت شويه، مع انه والله طعمهم حلو جدا. فقلت اخليهم كده على جنب وابقى اعمل منيهم ايه، الزق منيهم يعني البنات ياكلوا منيهم، عشان انا اصلا ما عملتلهمش ايه خبيز وكده للعيد. بس اوعوا تفتكروني ان انا بعمل حاجات وحشه يعني لعيالي وكده، لا ابدا والله احلى حاجه بعملها لهم. بس الصابليه ده طعمه حلو ومش وحش، بس انا ما حباش يعني ان انا اجازف وابيعه، احب ابيع الحاجه اكون مقتنعه بيها، حاجه كده تكون حلوه توب ليه لما ابيعها. المهم الحلة بقى اللي انا وريتها لكم دي اللي فيها شوكولاته، دي بستخدم فيها الشوكولاته وكده، وشايلاها شايلاها يعني في الباترينا، بطلع ايه بس بطلعها سياحه وقت الاستخدام. بحط حله فيها ميه، تمام. بعد كده بحط مصفى، واروح حاطه الحله اللي فيها شوكولاته دي او الكياس اللي فيها شوكولاتات، حطاهم فوق المصفى وكده، وبعد كده بهدي عليهم. بس انا هنا كنت حطاها على العين الكبيره ومعليه عشان عايزه الميه بسرعه تسخن والشوكولاته يعني تسيح بسرعه. وبعد كده بحط الحله على العين الهاديه خالص وانا بستخدم. وطبعا لو الجو حر فبطفي العين عادي خالص، لان بتقعد فتره كبيره يعني وانت شغاله الشوكولاته سايحه. لكن لو في الشتاء بتحط الحاجه دي على عين هاديه خالص عشان الشوكولاته ما تجمدش معاك بسرعه. وبحط طبعا معلقه زيت على الشوكولاته، بتبقى الشوكولاته سايحه كده معايا وليها لمعه. بصوا بقى شايفين الزهريه دي ما شاء الله، دي من السنه اللي فاتت كنت زرعاها وحاطه في بالي ان انا يعني جست يعني اللي هي اللي بتاع البلاستيك دي الزهريه على السبت ده، فلقيتها تيجي كد وكده، فرحت زرعت السبت، وكان على امل ان هو ان شاء الله يعني ايه يبقى حلو كده ومبهج. وفعلا كنت زارع حاجات تاني، الوحيد اللي بقى مبهج اللي هو بتاعت الزهريه اللي انا كنت حطاها في بالي. فما شاء الله ربنا كرمني بالزهريه دي، وعايزه ان شاء الله لو قدرت ان انا اجيب من السباته دي عايزه اجيب منها باذن الله، ربنا يمنع موانع، وعايزه اعمل منها وابيع يعني، لان كذا حد سالني على السبت ده وكده. ودلوقتي بقى الشوكولاته ابتدت تسيح زي ما انتم شايفين ساحت، عندي شويه شوكولاته بيضه والبني بس حاساهم قليلين. هستخدم باكو شوكولاته سما، حلوه جدا شوكولاته سما في التزيين. المهم هحط بقى على عين الهادي واوطي خالص لحد ما الشوكولاته احس انها سايحه خالص، وهحط بقى الباكل بتاع الشوكولاته السما. طبعا مسافه ما بتحط الباكل لان اصلا الشوكولاته سايحه فهيسيح معاكي بسرعه، مش هيتاخر. زي ما انتم شايفين كده ساحت معايا وبقت عامله زي الميه وانسيابيه خالص، وحطيت لها طبعا معلقه زيت عشان تديها لمعه وتساعد برضو انها ما تجمدش معاكي بسرعه لو انت طافيه النار وكده. المهم هحط بقى الصابليه، هغطسه كده في الشوكولاته واطلعه على طرف الشوكه،
وادب كده الشوكه في الطرف بتاع الحله، بحيث ان الشوكولاته الزايده كلها تنزل واي فقاعات، وتبقى وجعت مني، وتبقى الشوكولاته متساويه على على الصابليه او اي حاجه او بوتيفور بتعملوه، تبقى متساويه عليه. المهم هعملهم كلهم بنفس الطريقه. بس نصيحه بقى، ان انا حاطه هنا على صينيه من غير كيس، نصيحه تحطوا الكيس تفرشوه، لان بتطلع بسهوله الصابليه او البيتفور بيطلع بسهوله معاكم. لكن لما بتحطوه على صينيه من غير اي حاجه، الحاجه دي بتلزق، والطبقه اللي من تحت دي بتشبك في الصينيه. فنصيحه افرشوا كيس. انا حصلت معايا زي كده، كنت حطاهم على صينيه الومنيوم، قلت لما احطهم على النوع ده اكيد مش هتلزق، فلزقت برضه. فهو الحل الوحيد ان انتوا تحطوا اكياس. ودلوقتي زي ما انتوا شايفين زينت الكميه دي ما شاء الله، وفرحت البنات، وبرضه فرحت محمود لان محمود بيحب الحلويات جدا. المهم ان شاء الله باذن الله فيديوهاتنا بعد كده يكون فيها وصفات في داخل الروتين، لان باذن الله هعمل روتينات برضه. فان شاء الله كده يعني هيكون وصفات حلو وحادق وكل حاجه باذن الله هعملها معاكم. دعواتكم لينا بالتوفيق، ربنا ان شاء الله يكرمنا واياكم بكل خير. ويا رب فيديو النهارده يكون عجبكم، وانتظر تعليقاتكم الحلوه اللي هتشجعني ان شاء الله اقدم محتوى افضل. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.